السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا دايرين واحد الخريجه، غنمشيو ان شاء الله للبحر نديو الوليدات مادام العطله صافي اشرفت النهايه، غيبدا موسم جديد. السدس الثاني خاصهم يدخلوا عاوتاني بطاقه اخرى. ديناهم البحر يلعبوا شويه، يشموا شويه الهواء النقي. حنا دابا شادين الطريق ويلاه معانا. كما كتلاحظوا دابا الشونط في مدينه تميره ما شاء الله راهم بداو كيصلحوهم. هذا تينا ديال هربوره عاد مؤخرا صايبوه، حيت مدينه تميره كتعرف الان باعاده هيكلات بنيتها التحتيه. بدات كتصلح تبارك الله. تميره بدات كتبان كطهي بعض المدن الكبيره مثل الرباط، غير مازال خاصه اصلاحات. مازال هنا وصلنا للكازينو كما كتشوفوا، كانوا الالعاب ديال الاطفال حيدوهم داروا هاد الجرده هكا فين تيلعبوا الوليدات. كاين اللي تيجلس هنا، كاين اللي كيمشي لجنب البحر وتيجلس هنا. مشينا خدينا السفنج، حيت جيت انا والاخت ديالي اتصلت بي قالت لي يلاه نمشيو، ما كناش عوالين. قلت لها بسم الله. مشينا خدينا السفنج دينا الوليدات، قلت لي استمتعوا. هذا اخر نهار قبل يعني ان الدخول عاوتاني المدرسي، يدخلوا بطاقه جديده. لا مرحبا، اصلا انا من محبي البحر. سبحان الله ملي كتوصل للبحر كتشم ريحته، كتسمع الصوت ديال المواج ديال البحر، سبحان الله كتحس بواحد الراحه. لقينا البحر عامر بالناس، اللي كيدير رياضه، اللي جايب كاس ديالو تياكل تما. ما شاء الله. صراحه كان منظر غزال. حنا جينا في القيسه قريبه للغروب، صورت الغروب بالشمس. قلنا نتمشاو شي شويه، قلت للوليدات يتمشاو شي شويه نقربوا للبحر، نكاسو الماء ديال البحر. الا جينا للبحر ما قصناش الماء ديالو، راه ما درنا والو. ولكن واحد الملاحظه اللي كدرنا في خاطرنا هي هاد الازبال اللي كنلقاو في البحر. الناس كيجيو تيجلسوا كيستمتعوا وفي الاخير ما كيجمعوش شي. هادشي اللي كيخليو ما فيها باس. يجيبوا معهم ساشيه سالاو يجمعوا داكشي اللي لاحوا، يديروا ساشيه يهزوه يديروا في لي كوبير، راه موجودين تما بارتو. سينو راه يديروا في الطوموبيل ديالهم وتيديوه للدار. معليش باش هكا الا جيتي مره اخرى تلقى بلاصه نقيه. الا خليت انا لوسا خلا واحد اخر راه كي غتكون الدنيا. نتمنى من الناس يوعاو ويحافظوا على البيئه ويحافظوا على البحر. سيرتو هنا كيجيو الناس بزاف، كيجيو الوليدات. كتلقى بعض المرات القراعي مهرسين محطوطين. والله يهدينا.
كروش يعوموا. هنايا ولا الوليدات بعد ما تمشينا شويه قالت كيشربوا كويس ديال اتاي، حطينا السنج وما كناش عوالين بصراحه. نسينا هذا الملايه اللي نفرشوا، ما جبناش الطبله اللي كنخرجوا معنا. معليش، المهم ان الانسان يخرج يفوج ونخلقوا السعاده بابسط الاشياء. هنا عاوتاني ملي ارتاحوا الوليدات نضنا تمشينا درنا شويه د لامارش نديرو البحر. الدنيا ما شاء الله ما شاء الله كانت عامره. على الطريق جنب الطريق كاين الناس اللي كيبيعوا غلاله، كاينين الناس كيبيعوا الالعاب، كاين كلشي موجود. كيبغى شي حاجه موجوده، الناس كيترسقوا. الله تما الله يعاونك، الله يعاون كل واحد.
كلهم بنادر. النشاطات الله يسهل على كل واحد، الله يفرح كل واحد. ايوا حل وقت العودة للبيت إلى المنزل. دازت عشية زوينة، رحنا نشطنا ضحكنا. ايوا بالاستعداد ان شاء الله للدخول المدرسي الموسم الثاني. الله يوفق الجميع، الله يسهل على وليداتنا كاملين والله يفرحنا بهم يا ربي. خليتكم على خير ونتلاقاو